हूँ तो आप जरा खामोशी इख्तियार करें, जब वक़्फ़ करें तो सुभान अल्लाह माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कहकर दाद दे, ताकि इनको भी हौसला हो और उनको पता चले कि सामने जो जाग रहे हैं। بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ما شاء الله أجمل يا شيخ. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة لا يستوي أصحاب وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. هذا جمال شيخ. أحسنت يا شيخ. ورا الله قلبك الله قلبك بنور الإيمان واليقين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد حياكم الله. أحسنت ما شاء الله، بارك الله. اللهم زد فزد. واتقوا الله ما شاء الله. الله الله. واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. يا ربنا يزيدك. هذا الجمال. أصحاب الجنة هم الفائزون. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية ما هذا الجمال يا شيخ، بارك الله في صوتك. أحسنت ما شاء الله. اللهم زد فزد. ये लोग नहीं समझते। لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا. ما شاء الله ما شاء الله. حياكم الله. جميل. متصدعا من خشية
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ما شاء الله. الله أكبر. حياكم الله. ما شاء الله. الله أكبر. الله أكبر. ما شاء الله. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. ما شاء الله. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن. بارك الله فيك. لا ولا أحسنت ما شاء الله. بارك الله. يا ربنا يزيدك. اللهم زد فزد. آمين. هو الله ما شاء الله. هو الله هو الله هو الله الذي لا إله إلا هو
أحسن ما أجمل ما شاء الله. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله ما شاء الله هو الله أجمل. هو الله هو الله الذي لا إله إلا هو الملك. ما شاء الله ما شاء الله. هو الله هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور. المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. ما شاء الله ولله الحمد. الله أكبر ولله
قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الفلق الله أكبر ما شاء الله. الله أكبر ولله الحمد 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 بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق ما أحسن وما أجمل يا شيخ. ربنا يزيدك ما شاء الله. الله أكبر. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ولله الحمد الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق نعرة تكبير نعرة تكبير. فضيلة الشيخ كريم محمد حسن الخياط. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد صدق الله العظيم.